الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء الرابع من يونيو، الجيش الروسي يتمكن من السيطرة على إحدى البلدات في جبهة زابوروجي ويتقدم في اتجاه القطاع الأوسط، فيما الوحدات الروسية الأخرى كانت قد تقدمت داخل مدينة ليمن وكذلك في جبهات سومي، إضافة لعمليات مستمرة في اتجاهات أخرى. ما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ولنبدأ مباشرة مع تقدم الوحدات الروسية في القطاع الشرقي من جبهة زابوروجي. هنا الوحدات التابعة للفوج 114 الفرقة 127 من الجيش الروسي فرضت كامل سيطرتها على هوليابيلسكي، هذه البلدة التي كان الجيش الروسي قد ضغط باتجاهها ودخلها في أوقات سابقة في 22 من مايو، وضغط من الجهة الشرقية ثم لاحقا من الجهة الغربية. كانت العمليات مستمرة هنا، وهو اليوم يسيطر على كامل هذه البلدة ضمن هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ نحو كيلومتر ونصف بامتداد 1.84 كيلومتر. عمليات الجيش الروسي في هذه المنطقة لم تتوقف، فالوحدات الروسية تحاول العمل على هذه المنطقة حيث لا يزال ينتشر الأوكران يتمركزون. وفي محيط هيليابيلسكي باتجاه نوفوسيليفكا الوحدات الروسية تعمل بقوة نحو هذه المنطقة انطلاقا من محيط شريفني على طول هذه المساحة، واليوم ابتداء من يوبيلسكي بعد أن كانوا قد سيطروا عليها. ولذلك العمليات واسعة في هذا النطاق، والضغط الروسي مستمر أيضا في الجهة الجنوبية هنا في محاولة لتأمين هذه المنطقة وتحديدا بلدات بيلوريا وليفسكي، والتقدم بشكل متوازن في كامل هذه الجهة من القطاع الشرقي. بالقرب من المنطقة هنا في القطاع الأوسط نحو أوريخيف، وحدات الجيش الروسي تدخل هذه المنطقة مجددا في اتجاه ماراتوكماشكا وتسيطر على هذه الأبنية الموجودة هنا ضمن هذه المساحة باللون الزهري. كما تشاهدون هذه المنطقة دخلها الجيش الروسي من المدينة من البلدة نفسها ماراتوكماشكا. عمق التقدم بلغ 450 مترا بامتداد 770 مترا. حاليا الذي يجري في ماراتوكماشكا هذه البلدة التي تمتد على مسافة كيلومترات على طول المنطقة هنا، الجيش الروسي يتحرك نحو يمكن قول وسط البلدة ونحو الجهة الغربية أكثر فأكثر مع محاولات لاستكمال السيطرة على هذه المنطقة. لماذا؟ هذه المنطقة تساعد كانت في العمليات للجيش الروسي في هذه المساحة ومحاولة إغلاقها أمام القوات الأوكرانية. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، ففي القطاع الغربي القوات الأوكرانية لا تزال تواصل شن هجوم كبير في هذا القطاع في بريمورسكي ستيبنوهيرسك باتجاه كاميانسكي وفي محيط بافليفكا جنوبا وفي هذه المنطقة، إلا أن الجيش الروسي لا يزال حتى اللحظة يتخذ مواقع دفاعية ويتصدى، ولم يكن هناك أي تغييرات في هذه المنطقة. على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، القوات الروسية هنا نصل إلى جبهة ليمن. تمكنت الوحدات الروسية من التقدم في شمال المدينة. على طول المنطقة هنا كان الجيش الروسي قد سيطر على هذه المساحة أمامكم كما تلاحظون باللون الزهري. عمق التقدم بلغ كيلومتر بامتداد 950 مترا. الجيش الروسي يحاول كما قلت لكم منذ مدة، إن كنتم تذكرون كانت هذه المنطقة جزء منها منطقة رمادية. الجيش الروسي يحاول التقدم على طول أطراف المدينة في هذه الاتجاهات لأولا إغلاقها سيؤدي إلى الضغط على التشكيلات الأوكرانية الموجودة ضمن هذه المساحة التي يستخدمها الجيش الأوكراني لشن هجمات مضادة نحو العمق تحديدا باتجاه زاريشني. وفي نفس الوقت الضغط على طول هذا الخط الموجود هنا يساعد الجيش الروسي في بناء خطوط إمداد وتنقل وإدخال مزيد من الوحدات الروسية لخوض معركة في المدينة، وبالتالي حتدخل مزيد من القوات داخل المدينة وتتسع رقعة الاشتباكات والمواجهات
تصبح من الصعب ضبط هذه الاشتباكات. هنا في هذه المنطقة نجح الأوكران لفترة بضبطها لأنه كان على طول الخط، لكن الروس لاحقا أعادوا توزيع قواتهم واخترقوا، وبالتالي تزال الاشتباكات قائمة. اليوم مع هذا التقدم الروسي والضغط الروسي في هذه المساحة علينا مراقبة كيف ستنتهي الأمور. أما على صعيد العمليات في جبهة كوبيانسك، فالوحدات الروسية في محيط المدينة هنا في الجبهة الشرقية واصلت عملياتها. هذه المساحة التي تحدثنا عنها بالأمس إن كنتم تذكرون، قلت لكم الجيش الروسي يضغط في هذه المنطقة في محاولة لإغلاقها. اليوم الجيش الروسي نجح بدفع عدد من القوات الأوكرانية للانسحاب من المنطقة هنا، ودخلت وتقدمت الوحدات الروسية لتسيطر على هذه المنطقة أمامكم باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية كان 1.5 كيلومتر بعرض أكثر من 1.25 كيلومتر. العمليات لا تزال مستمرة. القوات الأوكرانية الموجودة في بعض المواقع على طول المنطقة هنا تشتبك مع الوحدات الروسية المحاذية لها. يعني فعلا العمليات ليست بالسهلة على أي من الطرفين. طبعا هي مباشرة إن أمكن قول مسافة قريبة بينهما. كذلك المنطقة الرمادية توسعت في هذه الجبهة الشرقية. العمليات هنا مستمرة، ولكن هناك أمر يجب معرفته. الأوكران في وقت سابق كانوا قد أرسلوا تعزيزات، وهذه التعزيزات لا تزال موجودة، والروس في نفس الوقت يعتمدون على الأفواج 121 و 122 للعمل في محيط المدينة وفي المدينة نفسها. العمليات مستمرة أيضا في محيط كوشريفكا، حيث تقدمت القوات الروسية صباحا. يعمل الجيش الروسي على إحراز مزيد من التقدم. كذلك أمر في اتجاه بودولي. أما على صعيد العمليات في جبهات أخرى، ففي سومي كانت القوات الروسية قد تقدمت على طول الحدود الروسية الأوكرانية في هذه الجهة من سومي. سومي مقسمة عدة اتجاهات كما تلاحظون. الجيش الروسي نجح في التقدم في شمال بيلابيريزا، هنا سيطر على كامل هذه المنطقة باللون الزهري أمامكم. عمق التقدم بلغ أكثر من 2.25 كيلومتر بعرض الكيلومتر. هنا الوحدات الروسية كانت تحاول السيطرة على طول هذا الطريق المؤدي إلى أولانوفي. كذلك الأمر هذا سيساعد الجيش الروسي في عملياته للتقدم والضغط أكثر على طول هذه المساحة كما تلاحظون. أيضا فيما يتعلق بذلك، القوات الروسية إن كنتم تذكرون كانت تتحرك باتجاه باشيفيسك صباح 3 يونيو في هذه المنطقة. تقدمت ودخلت، ولا تزال الاشتباكات مستمرة بين الروس والأوكران. لدينا هنا الكثير من العمليات للجيش الروسي، محاولات تقدم. أما فيما يتعلق بجبهة المدينة لا تزال المواجهات مستمرة باتجاه إيفوزانسكي، حيث كان قد دخلها الجيش الروسي، وكذلك بيساريفكا. الأوكران يحاولون الدفاع قدر الإمكان وتأخير عمليات تقدم الجيش الروسي، وأيضا نفس الأمر تواجهه القوات الأوكرانية في محيط ميروبيليا وزبسيليا، محاولات تقدم روسية على طول هذه المنطقة. أما لمن كان قد سألني عن جبهات فولشانسك وكوستانتينيفكا، في فولشانسك لا تزال الوحدات الروسية تحاول الضغط أكثر فأكثر ضمن هذه المنطقة الرمادية لاستعادة ما خسروه في وقت سابق. وفي اتجاه كوستانتينيفكا لا تزال هذه المدينة في مقاطعة دونيتسك تشهد مواجهات قوية بين الروس والأوكران في مساع من الطرفين لإحراز تقدم، ولكن زمام المبادرة هنا بيد القوات الروسية. الأوكران يتخذون وضعية الدفاع ويحاولون تأخير التقدم الروسي. هذا كان كل شيء حتى اللحظة. أعود وأطلب من حضراتكم متابعة الفيديوهات التي عرضتها على القناة. هناك فيديوهات مختلفة حتى عن حرب روسيا وأوكرانيا من زوايا مختلفة، الدعم والتمويل وغيرها من الأسلحة. أتمنى مشاهدتها ومشاركتها ودعم القناة قدر الإمكان بكافة الوسائل والطرق لتبقى القناة مستمرة وتنتشر أكثر. وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.